بطاطا مقلية وتحليل سكر الدم. رح ناكل بطاطا مقلية حوالي 120 جرام، طبعا هي مقلية بالسوق، ونحلل نسبة السكر في الدم. أول شيء نشوف نسبة السكر الدم تبعي، وقبل ما نبلش في المقطع like، متابعة، تعليق حلو، وتشترك عندي في القناة، واكتب لي شو بدك إياني أساوي تحديات. 102، سكر الدم عندي 102. هلا رح ناكل بطاطا، رح ناكل بطاطا المقلية اللي وزنها 120 جرام مقلية، طبعا الشغل سوق وغير صحية ابدا. رح ناكلها ونشوف ايش قد رح ترفع نسبة السكر في الدم بعد ساعة، مو ساعتين. ساعتين بكون طلع ونزل، انا ما بدي اياه يطلع وينزل، انا بدي يطلع امسكه في القمة. بسم الله الرحمن الرحيم. 100 جرام، ال 120 جرام عفوا بطاطا مقلية. بنستنى ساعة وبنرجع لكم. وهي جينا بعد ساعة بالتمام والكمال، بدنا نشوف ايش قد ارتفاع نسبة السكر. أنا معدتي ما هي مرتاحة يعني، عشان أكون معكم صريح، بس نشوف ايش قد ارتفع نسبة السكر في الدم. 100، 115. طلعت 115، من 102 ل 115. ما بعرف، لا تعليق، الجواب لكم.